السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم دعاء من قناة منا من البيت. لو انتوا اول مرة تشوفوا القناة ما تنسوش اشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم مننا كل جديد. كنت عامله لكم فيديو قبل كده عن الازرار بتاعه الريموت. في ناس كتير سألت لو عايزة تبحث من عربي لانجليزي او العكس تعمل ايه. دلوقتي انا عامله لكم في الفيديو دوت ازاي هنغير القائمة من عربي لانجليزي واحنا بنبحث، يعني العكس. هنعمل اول حاجة زي ما احنا متعودين ان احنا نعمل اوكي. هتظهر لنا هنا القائمة. هنضغط على الزرار الاصفر عشان نبحث. هتظهر لنا هنا القائمة عندنا هنا زي ما انتوا شايفين انجليزي. عايزين بقى نغير هنا زي ما انتوا شايفين هنا معمول 1 وشرطة و3، يعني في 3 من الكيبورد هنغيرهم. هنعمل هنا طبعا جنبه اللون الاصفر. لو عايزة اعمل مسافة يبقى اللون الاخضر، هنا اللون الاخضر. لو عايزة امسح، كتبت مثلا حرف وعايزة امسح، هعمل اللون الاصفر. لو عايزة اكد على الاسم، خلاص كتبت الاسم اللي انا عايزاه وعايزة اكد، هنضغط على اللون الازرق ويظهر لي بقى القناة اللي انا دورت عليها. تمام. يبقى هنا عايزة اغير الكيبورد ده. هنا عندي هنا سمو، ماشي. هنضغط هنا على اللون الاحمر. ظهر لي هنا ايه؟ الكابيتال. ظهر لي هنا زي ما انتم شايفين كده الكابيتال الموجود عندي اهو، الحروف كابيتال. نضغط تاني هنا، دي تاني لوحة مفاتيح معايا. هنضغط بقى على اللون الاحمر تاني، هيظهر لي الحروف زي ما انتم شايفين 3 كابيتال وسمول وعربي اهي زي ما انتم شايفين كده. بس ودي طريقة سهلة جدا. وان شاء الله يكون الفيديو مبسط وعرفتوا تغيروا الكيبورد اذا كان عربي او انجليزي اللي انتوا عايزينه. وبعد ما تأكدوا زي ما انتوا شايفين هنا ان هما يعني كل حاجة هنا واضحة بالالوان. بس كده. ولو عجبكم الفيديو ما تنسوش اشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس عشان يوصل لكم مننا كل جديد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.